اول حاجه جبنا الطاسه وجبنا الزبده، نحط عليها ورقه زبده، برده ندهنها بشويه زبده كمان. بعد كده هناخد شويه سميد نحطهم هنا، كوبايه سميد، كوبايه لبن، بودره. هي بقى قالت ايه، تلت كوبايه سكر، احنا هنحط تلتين عشان احنا مضاعفين الكميه. وبعد كده هنحط برده تلتين كوبايه زيت، وبعد كده معلقه صغيره بيكنج باودر، بعد كده هنحط علبه قشطه. احنا نقلناها في طاسه اصغر عشان انا كنت حاسه ان الطاسه التانيه تبقى كبيره، وفعلا ده اللي حصل. هنحط بقى شويه قشطه بس ما نحطش في الجوانب عشان ما تطلعش بره. نحط بقى الطبقه التانيه من البسبوسه، نفردها كويس عشان تاخد الشيب. ودلوقتي بقى نحط عليها البسبوسه كده، وكمان لازم نغطيها. الحمد لله، برافو. سخنه سخنه، اوعى اوعى. واحد اتنين تلاته، الله. ونسيبها برده لحد ما الوش التاني يستوي. كوبايه حليب مبخر ونص كوبايه حليب مكثف. نسقي بقى البسبوسه بتاعتنا كده. وكده بقى يا جماعه زي ما انتم شايفين كده منظر خرافي. واحد اتنين تلاته، بسم الله. دي حلوه جدا، تحفه. يلا هات بقى. سلام عليكم.